غندوز ليكزارسيس 2. دونك نتمنى لكم استفدتوا من لي زيرو ديال الفيديو السابق. هنايا عندنا كالكولي لي بويسونس سويفونت. لا كيسيون 1 يعني كالكولي خصنا نحسبوا في الاخر ونعطيو لو ريزولطا. يعني عندنا 2 على بويسونس موان 2 فوا 2 على بويسونس 4. اشنو عندي هنايا؟ عندي لو ميم اكسبوزون، لو ميم لا ميم باز. هاهي دونك جو غارد لا باز وكندير هنايا موان 2 بلس 4. غير هنا ما نديروش 2 على بويسونس موان 6 حيت هنا موان 2 بلس 4 يعني تماركاو عليك جوج بيوت انت ماركيتي 4 يعني خاص ربح بجوج. ودائما اللي ما كنقولها بدو ميثود حيت كاين اللي ما عندوش مع الكره، شريتي واحد الحاجه بجوج دراهم بعتيها ب4 دراهم يعني راك رابح جوج دراهم، عندك الربح اكثر من الخساره. اذا كنديروا ولا بطريقه رياضيه اللي كنعرفوا حنا كنقولوا مثلا الكبير كنحطوا له سين ديالو وكنديروا لا ديفيرونس. دونك 4 موان 2 هي 2. 2 à la puissance 2 هنا قالوا لنا كالكولي، ما قالوش لينا اكريغ سو فورم دون بويسونس. 2 à la puissance 2 هي 2 fois 2 هي 4. 3 à la 3 4 3 quarts donc 3 sur 4 à la puissance 2 fois 3 sur 4. يلا يرضي عليكم ملي كتلقى ان نومبر ما عندوش ليكسبوزون بحال دابا هاد 4 هادي الا بغيت نديرها بليكسبوزون 4 على لا بويسونس 1 يعني نقدر نكتب هنا 1 ولا ما نكتبوش. بحال دابا هنايا ملي غنبدا نجمع دابا لي زيلاف شنو كيديروا؟ كيقولوا عندي لا ميم باز مزيان كندير لا باز وكنديروا 2 صافي. ولكن ما ننساوش بلي شنو هو ليكسبوزون ديال هادي ما كاينش راه هو 1. اذا خصني ندير 2 بلس 1 ايكال 3 كار سور لا بويسونس 3. قالوا لنا نحسبوا دونك خصنا نحسبوا ايكال 3 دونك 3 sur 4 fois 3 sur 4 fois 3 quatrième. هنا خصنا نحسبوا 3 fois 3 حيت لا مولتيبليكاسيون ما كنديروش لو دينوميناتور كومون ولا شي حاجه، كنضربوا لي نيميراتور بوحدو و لي دينوميناتور بوحدو. دونك 3 fois 3 c'est 9 fois 3 c'est 27. 4 fois 4 16 16 fois 4 il y a 64. 3 à la puissance 2 à la puissance 3 هذه درناها في الفيديو السابق يعني بلا ما نعاودها. نعطيكم 3 à la puissance 6 هي 3 fois 3 etc. moins 2 à la puissance 3 fois moins 2 à la puissance 2. هادشي هنا عندي لا ميم باز كندير moins 2 à la puissance 3 plus 2 هي دونك كنديرو 3 plus 2 égale à moins 2 à la puissance 5. وحيت قلنا moins 2 à la puissance 5 هاد لو نومبر est impair يعني غيشط ليا ناقص في الاخر كاين 2 à la puissance 5 حيت هادي ماشي هي هادي. هنا بحال حيت ليكسبوزون امبير ولكن ليكسبوزون بير ما غاديش يكونوا بحال. اذا هنا غنحطو موان 2 à la puissance 5 هي 2 fois 2 fois 2 5 fois 2 fois 2 دونك عندي موان بعدا غتبقى ليا حيت قلنا موان يعني في الاخر غيشط لك موان. 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16 fois 2 32 عطيني موان 32. moins 2 à la puissance 4 هادي بوحدها درتهم moins 2 à la puissance 4. قلنا لو نومبر هنايا بير ليكسبوزون بير يعني ما غاديش يبقى ليا موان في الاخر هي 2 à la puissance 4 هادي هي هادي. اذا 2 fois 2 4 fois 2 هي 2 fois 2 4 fois 2 fois 2 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 c'est 16. ولكن هنا في الاخرى دونك اكسبري درت لكم هادو باش تاكدوا براسكم موان 3. هنا عندي ليكسبوزون امبير يعني غيشط ليا موان في الاخر غتكون عندي موان 2 fois 2 fois 2 هي موان 8. دونك 2 fois 2 4 fois 2 8 او موان حيت ليكسبوزون امبير غيبقى لنا موان في الاخر. غنمشيو la question 2. La question 2 قال لك transformer en une seule puissance en utilisant la règle puissance d'une puissance. هذيك لا بروبريتي 3 اللي كانت هنا اللي مسحت هي اللي غنستعملوا وما قالوش لينا نحسبوا قالوا لنا اكريغ سو فورم دين بويسونس يعني نحيدو دوك لي زيكسبوزون يبقى لنا غير اكسبوزون واحد.
Donc, exercice, la question 2. Moins 2, moins 3 à la puissance 4, tous à la puissance 6. إذا عندنا شنو قلنا كنضربو 4 fois 6. Il y a moins 3 à la puissance 4 fois 6 égale moins 3 à la puissance 24. وحيت 24 هو من المضاعفات ديال جوج، يعني سي ان نومبر بير، وحيت ان نومبر بير يعني ما غاديش يبقى عندي موان في الاخر، غندير غير 3 على بويسونس 24. شفتوا دابا كيفاش كنخدموا؟ يعني من الاحسن تعلموا هادشي كامل باش ملي تمشي لدوزيام اني كوليج ما يبقاوش عندك دي بروبليم. غتدخل للدرس ديال لي بويسونس وانت فاهم مزيان، حيت غير نتوما دابا كتخدموا بلي نومبر غولاتيف، ملي غتمشيو لدوزيام اني غتخدموا بلي نومبر غاسيونيل، يعني اللي كيكون فيهم الكاسرو، ماشي شي لي بروبريتي كيبقاو هما ما كيتبدلوش. يعني الا فهمتي هادشي اكيد انك غادي تفهم الاخرين. moins 5 à la puissance 7 tous à la puissance 3 égale moins 5 à la puissance. Donc on dira la multiplication de 7 et 3. 7 fois 3 c'est 21. إلا بغيت نحيد لي بارونتيز واش اللي موان غندير بحال هنايا مشى موان ما بقاش، ولا غيبقى ليا موان غيبقى ليا هنا. علاش؟ حيت 21 سي ان نومبر امبير، يعني 20 سي ان نومبر بير وزاد واحد يعني غيبقى موان في الاخر. دونك غتكون عندي موان 5 على بويسونس 21. ابخي غنهضر لكم دابا، غنكمل عليها ونهضر لكم على دوك لي بارونتيز الا كانوا لي بارونتيز ولا ما كانوش. 5 à la puissance 3, 5 à la puissance 3, tous à la puissance 4. Donc égal à 5 à la puissance 3 fois 4. Et quand on 3 fois 4, c'est 5 à la puissance 12. غير واحد القضيه هنا باش نهضر دابا على هادشي، عشان عارف داكشي اللي مبرزتكم نتوما دابا في راسكم. هو واحد القضيه يعني ما خصناش ندوزو حتى شي حاجه ماشي هي هذيك ما شرحناهاش، حيت انا دوزت هادشي ديال لي بارونتيز في هاد الفيديو ما دويتش عليه مزيان. ملي كنقولوا عندي موان 5 مثلا على بويسونس 2 ياك، الا بغيت نحسبها بلا ديفينيسيون ديال لي بويسونس خاصنا نضربوا موان 5 في راسها جوج المرات، اذا خاصنا نديرو موان 5 فوا موان 5 ياك. ولكن الا عطاني موان 5 شوفوا معايا دابا هادي موان 5 على بويسونس 2 ما دارش ليا لي بارونتيز، واش غنقول باللي لا ديفينيسيون ديال لي بويسونس شنو غنضرب في راسو جوج المرات؟ غنضرب 5 ولا موان 5؟ غنضرب 5. علاش؟ حيت هي بوحدها اللي لا بويسونس 2، موان بوحدو ما داخلش. هنا راه داخل موان، حيت ملي خرجت 2 لبرا يعني راه دي بارونتيز كاملين داخلين مع ليكسبوزون 2. يعني هنايا موان معزول بوحدو ما داخلش مع اللعب. شنو اللي داخل؟ 5 على بويسونس 2 هي 5 فوا 5. شفتوا دابا الفرق؟ حتى لو ريزولطا ما غاديش يكون بحال سي نورمال. دونك موان 5 فوا موان 5 هي 25، حيت موان مع موان كيعطينا بلوس. هنا موان 5 فوا 5 هي 25، هذا عطاتنا موان 25 والاخرى عطاتنا 25. دونك هادو هما نردو ليهم البال، راه ماشي دوك لي بارونتيز انا نحطهم كيما بغيت وفين ما بغيت، راه غير الا درتي عاوتاني هكا، الا درتي هكا موان 5 على بويسونس 2 هادي راه بحال هادي، حيت هادي بارونتيز ما عندهم حتى شي دور هنايا. اشنو لا بويسونس 2 راه دخلتيها، يعني اشنو كتعني؟ كتعني انت باللي لا بويسونس 2 معنيه غير 5 هي اللي معنيه بليكسبوزون 2، موان ما معنيش. وشوفوا دابا الفرق بين انك تبدل البلايص ديال لي بارونتيز ولي موان. هنا 2 كيتحكم في كلشي، اذا نردوا البال لهاد الامور مزيان. حاجه اخرى اللي بغيت ندوي عليها هو مثلا ان دي زيلاف دابا اش كيقول في راسو، كيقول الا كان عندي ليكسبوزون بير راه في الاخر ما كيكونش عندي بليس، ما كيكونش عندي لو سين موان. الا كان ليكسبوزون امبير راه في الاخر كيبقى عندي موان. وإلا شفتو هنا واخا ليكسبوزون بير في الاخر بقى عندنا موان. اذا ما بقاوش نهزو واحد الحاجه وندير، علاش؟ حيت هنا موان ما داخلش مع لي بارونتيز، خاصني ندخلو مع لي بارونتيز. الا دخلوه هما الا عطاو ليا في ليكزارسيس هكاك، اما الا عطاوني اكزارسيس هكا انا كنخدم هكا. واحد القضيه اخرى، كاينين دي زيلاف اللي كتعطيه دابا
مثلا كتعطيه 5 على بويسونس 21. كتقول ليه واش لو سين ديال هاد لا بويسونس غيكون في الاخر لو ريزولطا غيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، واش غيكون غنى ناقص في الاخر ولا ما غاديش يكون، واش غيكون عدد سالب ولا غيكون عدد موجب. اش كيقول لك؟ كيقول لك هذا غادي يكون سالب، غيكون نيجاتيف. علاش؟ حيت ليكسبوزون اي امبير، مازال شاد هذيك البروبريتي غلط. يعني ديما خصنا نفهمو مزيان. هذا ما كنناقش انا دابا لو سين، يمكن كنناقش لو سين الا كان امبير ولا امبير، الا كان ديجا عندي اصلا موان في الاول، هذاك موان اللي مبرصني كنشوف واش بير ولا امبير. اما الا ما كانش عندي موان، راه سواء كان هنا بير ولا امبير راه غيكون بوزيتيف. ما يمكنش انت تدخل موان ما عندك. واش كاين شي موان هنا؟ ما كاينش باش نناقشوهم. اذا 5 على بويسونس 21 غتكون بوزيتيف، سواء كانت 21 ولا 22 ولا 30 بير ولا امبير، هذا غيكون بوزيتيف حيت اصلا ما عندوش ناقص. حتى كيكون المشكل حنا عاد كنناقشوا، راه خص يكون المشكل اللي هو ناقص عاد ناقشوا واش غيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. اما الا كان بوزيتيف راه فورسيمون غيكون بوزيتيف، سواء كان هذاك بير ولا امبير. دونك نتمنى انني فيدتكم في هذا الفيديو، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.